ودي معانا لعيب برازيلي تاني تعالوا نصلي على النبي ونخش في الفيديو بتاعنا، عشان واضح ان النهارده ان شاء الله يكون في مفاجآت حلوه جدا. لاعب هولندي سي بي توتنهام. مين دوت؟ 105 اول لاعب في الفيديو معانا 105 سي بي، وللعلم احنا كنا محتاجين سي بي فطلعنا سي بي 105، ممكن نخليه 109. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معاكم عمر لوكا في فيديو جديد. طبعا قبل ما نتكلم عن الحدث الجديد بتاعنا والهدايا الجديده بتاعتنا، معانا مفاجآت كتير جدا وجوائز كتير جدا. تعالوا نصلي على النبي ونخش في الفيديو. طبعا غير حدث التوتي اللي هيطلع لنا فيه لعيبه، طبعا جمعنا 1200 نقطه، ولكن تعالوا نصلي على النبي قبل ما نشوف المفاجآت الكتير جدا اللي هتحصل في الحدث التوتي والحدث بتاعنا الجديد. وممكن نجيب روبرتو كارلوس 107، وطبعا ان شاء الله ممكن نجيب بوفان جي كي 107. ولكن تعالوا نصلي على النبي ونشوف هدايا النهارده ومفاجآت النهارده. نخش في الفيديو بتاعنا، فيديو اللعيبه ال 101 بلس بقى كده، وان شاء الله الفيديو الجاي نفتح باك الاكسترا تايم ونفتح اللعيبه. وما تنسوش تقولوا لي هتفتحوا مين، ولكن تعالوا نصلي على النبي. ويعني في هدايا كتير جدا ومفاجآت كتير، بلس 100 وبلس 101 النهارده. اول باك هي بلس 101، تاني باك ايضا بلس 101. تعالوا نصلي على النبي ونخش في الفيديو بتاعنا، عشان واضح ان النهارده ان شاء الله يكون في مفاجآت حلوه جدا. لاعب هولندي سي بي توتنهام. مين دوت؟ 105 اول لاعب في الفيديو معانا 105 سي بي، وللعلم احنا كنا محتاجين سي بي فطلعنا سي بي 105، ممكن نخليه 109. الكلام شكله حلو من اول باك في الفيديو. ان شاء الله هيطلع لنا لعيبه جامده جدا النهارده، وان شاء الله بنحاول نفتح باكات بالجواهر على قد ما نقدر، يعني نجمع اللعيبه الكافيه عشان اللعيبه اللي ما تطلع لناش نروح نجيبها من الحدث بنقط التوتي. وطبعا هنا لعيبه من 101 ل 107، معانا زيكو 107 سي اي ام، معانا روبرتو كارلوس، معانا كريسبو 106 اس تي، معانا دياز 107 ال دبليو، معانا سي ام، معانا دي ماريا جامد جدا ارتو، معانا سافيو، معانا اندريك 105 بتاع ريال مدريد. طبعا اندريك اقل من 20 سنه. ولكن تعالوا نصلي على النبي ونشوف، عشان واضح الكلام على جمدان الاسبوع ده والاسبوع الجاي ان شاء الله. وفي هدايا رمضان، باكات رمضان، وفي حاجات كتير جدا. ولكن تعالوا نصلي على النبي. لعيب برازيلي يا رب، لا ده سي بي باريس سان جيرمان، ماركينيوس ده ولا مين 101 لويس براد. مين ده يعني اول باك انا قلت يطلع لي برازيلي كده من الاول. انا كان نفسي صراحه يطلع لي حد برازيلي، طبعا سواء زيكو سواء روبرتو كارلوس سواء اي حد برازيلي كان هيبقى جامد جدا. ولكن طلع لنا لعيب اعتقد مش احسن حاجه. عايزين بقى نفتح لعيب بيتباع، يعني لعيب بيتباع بصراحه مش عارف افتح لعيب بيتباع مين. ولكن يعني تعال نشوف كده الباك اللي ب 2500 جوهره ولا ب 7500 جوهره مثلا. ممكن نفتح باك ب 7500 جوهره مثلا، او باك ب 4000 جوهره. ب 4000 دي ممكن تبقى حلوه شويه لو طلع لنا حد حلو فيها. وممكن نفتح باك ب 4000 زيها وخلاص. ويعني النهارده احنا جايين نكتشف باكات الجواهر، ولكن اتمنى يطلع لنا حد حلو بيتباع. طبعا احنا معانا مليار و800 مليون كوينز، وداخلين على 2 مليار كوينز. اعتقد اسبانيا سي ام اتلتيكو مدريد ده كوكي ولا مين السي ام دوت؟ كوكي 197 حاجه في قمه الضحك ب 15 مليون، قدام 4000 جوهره، حاجه في قمه الضحك. طبعا زي ما قلنا عندنا باك هنا ب 2500 جوهره ممكن نشوفها. اوه ما هذا ماشي. ممكن نفتح ايضا باك هنا ب 2500 جوهره، لعيب يعني لعيب توتي كده، نشوف الكلام على ايه. يمكن يطلع لنا حد حلو الصراحه. يعني طلع لنا جاريث بيل 107 مرتين، طلع لنا كارلوس البرت 107 من الباك دي، طلع لنا لعيبه جامده جدا. ولكن احنا اوفر 108 طبعا عشان احنا شلنا الحارس، احنا حاطين حارس 89. ممكن طبعا نوصل اوفر 110 مجرد ما نجيب حارس. لعيب مصري اس تي مانشستر سيتي عمر مرموش 101، كلاكيت تاني او ثالث مره تقريبا. ولكن اعتقد حلو يعني الحظ حلو. طبعا في هدايا جامده جدا قبل ما نقول ان احنا ان شاء الله معانا مليار و800 مليون كوينز. وطبعا باك الاكسترا تايم هنفتحها ايضا مع بعض، ولكن يعني ممكن بعد بكره ان شاء الله الفيديو اللي جاي. ولكن تعالى بقى نصلي على النبي. عايز اقول لك هنفتح الباك دي اللي طلع لنا فيها ايضا محمد صلاح 107، طلع لنا فيها لعيبه بتتباع لعيبه مش بتتباع، وهي الباك دي ايضا بالظبط. طبعا الفيديو اللي فات فتحنا الباك دي ايضا وطلع لنا فيها جاريث بيل 107. بقى معانا نسختين جاريث بيل 107. اعتقد ما حدش عملها في لعبه فيفا نهائي ان يبقى معاه نسختين جاريث بيل اوفر 107. طبعا قبل ما نخش في حدث التوتي ونقول مفاجآت، تعالى نخش في الحدث الجديد بتاعنا، عشان في هدايا جامده جدا انا ما كنتش متوقعها. طبعا اول حاجه بص، انت بتلعب ايه السكيل ديت والماتش دوت والسكيل ديت، وبيديك لعيب، بيديك هديه او هديتين، يعني بتتحسب بروجرام واحد او 2 بروجرام. انا مش عارف اتكلم بالعربي عشان مش عاملها بالعربي، ولكن ماشي انا بحبه بالانجليزي. ادانا النهارده واحد بس زي ما احنا شفنا، وهي الهدايا دي. امبارح كان مديني 2، فهو ايه خدنا الهدايتين دول في اول 3 هدايا. طبعا بتاخد لعيب 103 سي بي وهكذا. طبعا ومعانا ايضا 2 مليار كوينز هنا، وفي 500 جوهره، وفي هدايا ثانيه كتير. ولكن بعيدا عن كل ده، في
وبعيدا عن لسه المقايضات اللي هنخش نشوفها وبناخد فيها طبعا روبرتو كارلوس، زيكو، اي لعيبه ممكن نعمل لها مقايضه. في هنا بقى زي ما قلت لك نسخ ماسكرانو وجواهر وتريننج ترانسفير بوينت، وحرفيا حاجات جامده جدا، عشان في ناس ما بتهتمش بالحدث ده وبتهتم بالتوتي بس، ولكن هنا في حاجات جامده جدا. طبعا في الستار وارز دوت زي ما احنا شايفين بندوس عليه من تحت ونخش. اخر حاجه وهي طبعا لو دخلنا على الجاليري وفيها طبعا لعيبه جامده جدا، نحط طبعا مقايضات عادي زي ما قلنا، ممكن نحط لعيب مثلا 103 وناخد 30 نقطه، ممكن نحط لعيب 105 وناخد 120 نقطه ونجمع، وفي الاخر جمعنا بقى 500 نقطه، جمعنا 1000 نقطه، نفتح حد من اللعيبه اللي قدامنا دول ب 1000 نقطه او ب 500 نقطه او ب 750 نقطه، ودول اغلى ناس. وفي بقى لسه ب 600 نقطه، وفي نونيز مثلا ب 104 اس تي ب 300 نقطه، وفي اندريك اندريك ب 300 نقطه فقط. اندريك المشكله الوحيده اللي عنده ان رجليه 3 اعتقد، بقيت كل حاجه عنده حلوه. طبعا عندنا نسخ ماسكرانو اكيد في الريورد وحاجات ثانيه انا اول مره اشوفها معاكم دلوقتي، ولكن عندنا نسخ ماسكرانو وعندنا حاجات ثانيه. طبعا نسخ ماسكرانو ممكن تاخد هنا نسختين، صح؟ نسختين ب 50، نسخه واحده ب 30، وهدايا ثانيه زي تريننج ترانسفير بوينت وحاجات جامده جدا. طبعا الحدث ده حلو اجماليا لحد دلوقتي. وطبعا حدث التوتي والمفاجآت الجامده جدا بتاعتنا، المفاجآت الجامده جدا بتاعتنا. تعالى بقى نصلي على النبي قبل ما نختم الفيديو عشان مش عايزين نطول الفيديو دوت، والفيديو جاي ايضا فيه مفاجآت. بقى زي ما احنا شفنا. طبعا في هنا 1000 جوهره هنا زي ما شفنا، وفي لو عملنا رانك الخمس لعيبه ايضا ناخد 500 جوهره تاني. وطبعا بعد ما نقفل ال 2000 جوهره دي هنا هناخد لعيب من 101 ل 107 بلس زي ما شايفين، وبعد كده نختار ايماليانو مارتينيز جي كي 105 او ال بي 105 او بالمر سي ام 105 او 200 من النقط التوتي. طبعا تعالى بقى نصلي على النبي ونكمل الفيديو بتاعنا. وطبعا ما تنسوش تقولوا لي انتوا هتفتحوا مين ان شاء الله من اللعيبه، ما تنسوش تقولوا لي طبعا انتوا هتفتحوا مين ان شاء الله من اللعيبه ديت. وتعالى بقى طبعا عايز اقول لك ان احنا في النقط بتاعتنا معانا اعتقد يعني معانا كتير، معانا لسه انا ممكن افتح 200 نقطه وانا معايا اصلا 1060 نقطه. فيعني قولوا لي ممكن اجيب مين ب 1500 نقطه وممكن نفتح لعيب مين. طبعا في اخر الفيديو اعتقد الفيديو الجاي بعد ما نفتح باك الاكسترا تايم نفتح كل باكات الجواهر. ايضا قبل ما نختم الفيديو ممكن نفتح باك جواهر كده على السريع ب 2500 جوهره هنا. وتعالى بقى نصلي على النبي ونختم الفيديو بالباك دي، يمكن يطلع علينا حد حلو ونختم الفيديو بيه ان شاء الله، ونجهز الحدث الجديد بتاعنا غير الحدث بتاعنا الاساسي. ودي معانا لعيب برازيلي تاني، وقعت قلبي يا عم. ال ام نابولي مين 101 دافيد نيرس. مش مشكله، حلوه يعني اللعيبه حلوه مش مشكله، ولكن اعتقد ممكن نحطها على الاقل في المقايضه عشان نفتح باك الاكسترا تايم كله هنستفاد منه. فما تنساش تسال على النبي تقول لنا انت هتفتح مين ان شاء الله. وطبعا معانا 1500 نقطه ممكن نفتح لعيبه كتير. طبعا احنا اوفر 108 ومن غير حارس كمان. فاعتقد كده وصلنا كده لاخر الفيديو. ما تنساش تصلي على النبي وتعمل اشتراك في القناه لو ما اشتركتش. استنونا بقى لما نجيب حارس ولما نجيب اللعيبه كلها ونقفل الخطه بتاعتنا يعني بعد يومين 3 ان شاء الله. كان معاكم عمر لوكا، اشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.